الجولان، نسور الجولان. الله أكبر، الله أكبر. عملية نوعية لأبطال نسور الجولان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. دبابة وينه؟ ما يضرب قذيفة RPG. الله أكبر. أول غير هدف. شو عندنا صارت تحت. الله أكبر، عملية نوعية لأبطال نسور الجولان 3/9/2012. الله أكبر. ولا سلاح، ست سلاح. هربوا طلعوا هيك. أبو الأحمر مين أبو الأحمر؟ ركوب يا سيدي. اسماعيل التربي طلق على قوسك. في واحد راح، في واحد راح على البيت. لك شوفوا مين اللي عم يرمي اذا بتقدر. قناص، قناص، خليه على البيت. شوف مين اللي عم يرمي، مين اللي عم يقاوم. بإذن الله سيطرنا حوالين الغرف، قتلناهم، وفي منهم فتوا البواريد وهربوا، بس مسيطرين باذن الله. انتوا بس خلوه، لا تخلوا مؤازره توصل لعنا. معك ذخيره للقناصه؟ اعطيته اعطيته اعطيته. مؤازره لا توصل لعنا. ايه فرضنا له. وين ابو عاوي؟ الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، تكبير، الله اكبر، تكبير، الله اكبر. وينه؟ مين في؟ مين في؟ شباب عندي، شباب عندي، شباب لا تضرب، لا تضرب. انا كاسر في الغرفه. لا ترمي يا اخي، بزت قنبله. طلع وين؟ وين حصل؟ انا واحد. لا شوف شوف، لا هذا ابو الاحمر. لا ابو الفرس، لا. طوبك طوبك يا ميت. الشرطه. لحقوه لحقوه. بس بس. خلص سوغوه. في ضرب بعيد علينا. عادي عادي عادي. مين هذا اللي علينا؟ انا بس اشوف مين المؤازره دخلوه. في واحد هناك جاي ابو الاسود هذا. جاي لهون؟ اكثر من واحد. الابيض هذا بعيد بس. ساهر. هذا هذا ابو الاسود. قناص. لا عندنا عندنا حنضرب هذا مسعود ذاك هو. بس يا شباب لا حد يرمي. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر دائما وابدا. هذا ضربة قذائف. مو علينا، مو علينا، مو علينا، مو علينا. ليك هاي. هون شفته هون. رش ودي؟ مو الرش. ايه هون. هاي ماشيين الشباب كلهم يا ابيض. هربوا هربوا هربوا، اللي هرب الله ياخذ. اللي هرب هرب يا شباب. اللي هرب هرب خلاص. لا حد يرمي، ها؟ لا تعصب. اجي لعندك، اجي لعندك. مين في بارودي ورانا؟ اسماعيل ورانا. ما بترمي هذا غير ثلاثة هناك، شعب ثلاثة هناك. لا لا هناك اللي بيهربوا. لا لا ما في يعرف لحدا. خلص بيهرب بيهرب. كلها بالشرطات هربت. احنا بدنا نتاكد يا اخي وين القذيفه؟ هاي القذيفه وين ضربوها؟ هاي من عندنا الشباب يعرفون. اي والله ليك ليك. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، تكبير. قناص قناص على طريق السفن. منصور منصور قول له يتعامل معي مع المؤازرة اذا اجت. جماعتنا راحوا على الغرفة الثانية. اذا اجت المؤازرة على طريق حضر، المؤازرة على طريق السفن تتعامل معي معها. لا مع السيارة عند البيت. ها مجد سيارة هناك. شفت طريق الزفت؟ طريق الزفت هذاك عند البيت، سيارة لونها خضراء زرقاء. وين؟ عند سيارة يمكن مدنية هاي. لا يا اخي شو بدك انت؟ في وين السيارة؟ شايف ليت هذاك؟ هو عم يقول الشرطة. من الشمال. ايه هذا يضيك شيء، طول بالك لا تضرب. شو بدك طلقة ترجع وينها؟ يضيك شيء، يضيك شيء. طالع لفوق، طلعت طلعت دورت مدنية، دورت شايفها؟ مشاتي. شوف يلا يلا سلم. دورت. شوف اضرب لا نسير اللي صار من هذا. ما ضربوه؟ هذا مسلم بيحكي معي يكون على الناظور، سيارات زيد جايين على خبر مجدي، سيارات زيد. خبر مجدي، خبره خبره بسرعة. معيش رصيد انا. مين معه؟ مين هيك معه؟ مين من شبابنا معه؟ شو رصيد؟ بدي في رصيد اذا شو؟ هاي هم جماعتنا ها. مين الرقم؟ لا هاي ضربة علينا. لا لا هذول عندنا، هذول ورا ورا بعيد بعيد. والله ضرب، خلينا نطلع. وين نطلع؟ ناظور. الله أكبر، غنائم لواء نسور الجولان بعد عملية ضرب الفصيل. الله أكبر، التابع للمجلس العسكري للقنيطرة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. غنائم لواء نسور الجولان بعد عملية ضرب الفصيل. الله أكبر، الله أكبر. يلا شباب. الله أكبر. يلا يا شباب. نظارة شاشة. يلا يا شباب. الله أكبر. خلص يلا. غنائم أبطال نسور الجولان بعد عملية اقتحام الفصيل. الله أكبر. هاي.